السلام عليكم، حلقة جديدة من برنامجكم تقرب إلي. اليوم نتكلم عن الغفلة. قال في يوم كان السيد علي القاضي قاعد في مجلس، وجا واحد من المعترضين انه شنو انت السيرة والسلوك وانت جاي تسوي نهج جديد. وطبعا دائما اكو كانوا يتكلمون عليه حتى في داخل الحوزة وما يرد ابد. فاجا هذا مغضب يقول انا وقفت خلف فالدنقة، كان حتى السيد ما يشوفني. والسيد دروسه كان عنده نوعيتين، بعد الظهر وبعد المغرب. بعد المغرب يخليها للناس الخاصين به، والظهر للناس العامة. فيقول هذا بعد الظهر اجى ودا يستمع، يقول دا يستمع ظل السيد يكرر عبارة رحم الله من عرفه من أين وإلى أين، من أين وإلى أين، وظل يكرر هاي الجملة من أين وإلى أين. يقول أنا افتهمت، وقال عجبت أن واحد كان عطشان، شوف الكلمات الروحانية، كان عطشان وبالصحراء وشاف له ضأن، وما راح شرب من الحليب مال الضأن، لا شرب من الكلب، من حليب الكلب. انت تعال الحليب الضأن اخذ من يمه. انا يقول انتبهت من غفلتي، انا وين رايح؟ هذا الرجل من احباب الله سبحانه وتعالى، من اولياء الله سبحانه وتعالى، انا وين غافل؟ وبالتالي هذا السيد علي القاضي اللي التجأ الى الله سبحانه وتعالى، عاف كل الدنيا وما فيها، بحيث انه هو كان مرجع ومرجع مهم، والناس تقله كان يبعدهم عنه، يقول لهم ما احتاج، اكو مراجع غيري، ما احتاج المرجع، يعني انا متوجه الى سيره وسلوك مع سبحانه وتعالى، اريد اربي الناس، انهضهم من غفلتهم. لذلك مثل ما يقول شيرازي في احد قصائده، يقول انا ابحث عن العنقاوات، وين اكو عنقاوات؟ اي لان ما موجود. فهو يقول كنت ابحث عن العنقاوات، اشوف الطلاب من يجون، من منهم مستعد انه يكون يمشي بطريق الله سبحانه وتعالى، اما يجي درسي او انا اروح لارسل في طلبه حتى يجيب هذا الطريق، حتى يفيد الناس، ينهضهم من غفلتهم. احنا اصلا ليش تصير عندنا غفلة؟ واكثرنا غافلين، يعني تصير عندنا غفلة لان عندنا حب الدنيا، عندنا حب الدنيا وعندنا الملذات وملتهين، وعندنا والحسد على الاخرين، وهذا صار اغلى مني وصار اكثر شهادة، وهذا كان كاتل الفقر، وناخذ غيبه فلان وغيبه فلان واذية، وظل الحقد بداخلنا، لانه الناس المحيطة بينا هم خياراتنا سيئه، اصدقائنا اللي نختارهم مو اصدقاء حسن سيره وسلوك، اصدقاء سيئين وكافيهات واماكن سيئه، والمجتمع مادي، والتربية مو صحيحه، قد تكون حتى لو تربيه بنيه طيبة بس تربيه مو صحيحه، بعد عن سبحانه وتعالى. حتى عباداتنا من نأديها بخشوع، من نأديها سبحانه وتعالى، هاي اسقاط واجب وينتهي الموضوع. ويظل حب الدنيا كما يقول الرسول صلى الله عليه واله، حب الدنيا اساس كل خطيئة، كل خطيئة هو حب الدنيا. فاحنا نغفل عن سبحانه وتعالى ونلتهي بامور. شوف امامنا الناس اللي هم اغنياء جدا متمكنين جدا. انا اعرف شخصيا شخص غني جدا توفى، التابوت مالته مسجى، هو الجثة مسجى بعدها بالتابوت مالته، وتعاركت البنات والولد على الورث مالته، وانسب هذا الرجل. هي هاي الدنيا لو غيرها، تطلع انت فلس ما عندك، ماكو بجيبك، ما حد بحالك، راح تطلع بس باعمالك، حتى يوصلوك للفتحه السابعة انت، ويروح يتعاركون بيا مطعم يروح ياكلون. هي هاي الحقيقة كنا ندري بيها، وهذا الورث وذاك يتمضحكون بالفاتحة مالتك. خلاص انت شنو سويت لاخرتك؟ هاي الغفلة شو وقت ننهض منها؟ الا ان نموت، اللي يقول علينا القران فبصرك اليوم حديد، من يشوف الحقائق ورا ما يجيك عزرائيل سلام الله عليه قال ربي ارجعون، ترجع ماكو، كلمة هو قائلها، انتهى الموضوع. استثمر وقتك. وظل احنا ما نريد نصير دراويش، اظل اقول انا استمتع. بالمناسبة اللي يعرف قصة حياة علي القاضي، ما كان انه طبعا هو يمر بحياته بحالات ضعف وحالات انه فقر، ايه حالات فقر عادي ما عنده مشكلة، فقير هل موجود عنده، لكن تمتع بالحياة وتزوج باكثر من واحدة بالمناسبة. وكان من يصلي صلاة الليل، للمعلومات انه يصلي صلاة الليل ونجيها بالصلاة، يعني يصليها بعد ما ياكل ويشرب، يقول لهم اهدأ اخرج الملذات الدنيا المباحة، اكو ملذات، يعني مو انا والله حتى اصير متدين اتعفف وما اتزوج وما اكل، لا لا، الله بايح لك اكل واشرب واستمتع مع عائلتي، وما اكون هيك مقطب بالوجه. هذا اللي بعض المؤمنين مع الاسف انه حتى يصير شخصيته قوية ومؤمن يقطب بالوجه ويصير سيد ويتعارك ويا عائلته ويصيح بيهم ويقعدهم. انا اعرف شخصية يقعدهم على صلاة الصبح. بالبوكسات وبالضرب ركل بالارجل. هذا اي دين يصير هيك حبيبي؟ ما يريد الله سبحانه وتعالى بالمحبة والابتسامة يريدك، حتى اذا تريد تجيب نفسك والاخرين عن الغفلة. تقرب الى الله سبحانه وتعالى بالحب، لانه كما قال الامام الصادق: وهل الدين الا الحب؟ السلام عليكم.